ما رايد الدنيا وشدت وياي. اصلا ولا كلمة موجه لها. زين. اخلق مشكلة من الماكو وارتاح، حتى اقتل فراغ من اردح لها. الله. عندي الاجوبة بس انا تعبان، اكو اسئلة احتاج انا نسألها. الله. من اسمع ناس عاشت انقهر حيل، من اسمع ناس ماتت افرح لها. الله الله. انا متعود ابكي يلا ارتاح. الله. ومن انجرح من ناس اضحك لها. الله. من هذا السواد البية لا تخاف، التجارب تخلق بنادم مثلها. الله. ترى اصعب خسارة من الخسارات اللي تنسيك الخسارات قبلها. الله الله الله. وهو اصعب شعور يمر بالانسان من يحكي ويا ساكت لها. الله. دنيا وعاد بيها تعاني من شيء، انا المشكلة مأذيتني كلها.